شلونكم شباب؟ خبركم معكم مع الاسدي. ارجع معكم فيديو جديد يا شباب عن برنامج لربح البطاقات في Clash of Clans وفي اي العاب تحتاج ذهب، اي ذهب شنو جواهر وانت ما عندك. في هذا البرنامج اليوم راح نشرح كيف تجيب البطاقات في Clash Royale و Clash of Clans، جميع الالعاب اللي تحتاج البطايق. طبعا شباب، مثل ما تشوفون، لاحظوا فوق هذا ان الفلوس عندي 20 وحدة. جاي اجمع بين البارحة حملت البرنامج ونوم انطاني 20. طبعا هذا البرنامج بدون فيس، ما يستخدم فيس. اكو برنامج على الفيس تربطه يلا يعطيك يعني، بس هذا لا، اذا ما عندك فيس عادي. واذا تريد تحبون يعني تحملون، اذا راح تلقون رابط مالته بالوصف تحملونه. وهذا يعني لما نجمع ذن النقاط تاخذ منه، تروح منه شنو، اذا يعني انت هسه عندك، اذا عندك 75,000، ها يعني تشحن 100,000 جوهرة. 100,000 شنو، اي 100,000، اي مو هاي 4000 وراها 12 وراها 100,000. تروح بس تدوس على هذا، تدوس على هذا شنو. انا هسه ما عندي، شو اكتب؟ والله شوف، ما عندي من بطاقات، ما عندي. طبعا بس تدوسون هاي وتروحون بعدين ال Clash Royale. راح اروح ال Clash Royale وارجع لكم. okay يا شباب، رجعنا لكم من القائمة ذي شراحت. طبعا راح اسوي عليه فتح صناديق، بس ما علينا، هسه علينا يعني مثل ما تجي تشوف، بس تدخلون من هنا تظلون تسحبون. اذا تريدون تظلون تدوسون على هاي وتسحبون. ها شوفوا، يقول لي شراء غير متاح، لازم تدخل حساب، يعني تدخل حساب شنو هو. قلت لكم من هذا البرنامج تقدرون تشترون ذهب وتفتحون صناديق من هنا، يعني والله الصبح الشغلات الرهيبة ذات تطلع لكم. يعني هو هذا، وهذا ان شاء الله نسوي عليه فتح صناديق همين. طبعا ليش الصناديق راحت؟ طلع لنا بيها ال Hog Rider. هذا ال Hog Rider المستوى الاول. يلا ما حد دعمني Hog، اريد ال Hog Rider. شباب، اتمنى الواحد بال clan يشوف هذا المقطع، ان شاء الله يطلع على Clash Royale يعطينا Hog Rider. شباب، اريد اطوره، اريد اطوره، اريد اطوره المستوى 2، ما عندي. okay هسه ما علينا، راح اروح هذا وراح اروح البرنامج. okay يا شباب، رجعنا لكم، وهذا البرنامج اللي انت اذا تريد، يعني اذا تريد من هاي مال 5000، يعني يسحب لك قليل 5، عندي 20 وحدة. اذا تريد يسحب لكم 5000، يعني هاي بطاقة Google Play. يعني اذا عندك، اذا محول سوق Play الى امريكي ولعبة تريد تشتريها بفلوس، يعني تحبها بفلوس، ها يعني تاخذ من هنا وتروح همين تسحب. تسحب شنو هو، تدوس على اللعبة اللي بيها فلوس ويحمل لك اياها يعني. وهاي مال Xbox two شنو 4 او هذا 3 وهذا الالعاب الباقية، الالعاب باقية، هذا الالعاب الباقية. وهاي البرامج يعني تقدر تسحب من عندها. يعني ان هذا البرامج بسيط، وبس تقدرون تحملون الرابط مالته بالوصف. راح اسوي شرح على الالعاب اللي عندي بال Android، يعني بالجهاز. طبعا انا قريب راح اشتري جهاز و stand جديد، يعني مو هاي السنة الجاية. طبعا اقول لكم لما راح يجي الدوام بالمدرسة شيء، راح يجي الدوام مال المدرسة وما راح اصور. كل جمعة اصور، لان الجمعة عندي فراغ ويعطونا عطلة كل يومين، كل يومين شيء، الجمعة يومين، الجمعة والسبت عطلة، فاصور الجمعة والسبت ماكو. وكل اسبوع اظل امشي هيجي يعني على هاي الوضعية. ولا تنسونا باللايكات والاشتراك. طبعا ما راح اقطع عن القناة، ما راح انساكم والله. يعني هذا اشوف هذا تقدرون تشتروهن، يعني برامج يعني تفيدكم انتو. طبعا هذا بدون فيس، تربطه على الفيس، على تويتر. طبعا انا هسه ما عندي فيس، اريد اسوي لي صفحة بجهاز الجديد راح اشتري، ان شاء الله اشتري، وراح اسوي على مود من اشتري اخذ ويا سكوتر ذكي، اشتري يعني سكوتر ذكي ونسوي حلقات نطلع بيهن سيلفي بالسكوتر الذكي، رحلة يعني من نار اوروبا، هي اوروبا. okay شباب، لهنا وصلنا لنهاية المقطع. طبعا المقطع يعني هيك، يعني هذا برنامج تقدرون تسحبون من عنده، من هذا الجيميل. الجيميل شنو هذا؟ انا مالاتك هاي باسم قناتي مسوي انا Clash of Clans علي علي باسم قناتي. okay شباب، لهنا وصلنا لنهاية المقطع. اذا عجبكم المقطع سووا لي like واشتركوا بالقناة اذا ما مشتركين. كان معكم معي الاسدي، مع السلامة.